المكتب التعاوني للدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بمحافظة بدر. أتانا بعدما غابا وبالنفحات كم طابا ليفتح بالصيام لنا إلى الفردوس أبوابا. أتانا بعدما غابا وبالنفحات كم طابا ليفتح بالصيام لنا إلى الفردوس أبوابا. الصبر فجئت لنا أنسا وسرورا وأمانا. فيك الأرواح لها عشق يغسل كوثره الأدرانا. تجمعنا كالجسد الواحد نورت منازل ومساجد. وبك الأرواح لها ألق بالصوم إلى العليا صاعد. أهلا رمضان أهلا رمضان أهلا رمضان أهلا رمضان. الصبر فجئت لنا أنسا وسرورا وأمانا. فيك الأرواح لها عشق يغسل كوثره الأدرانا. تجمعنا كالجسد الواحد نورت منازل ومساجد. وبك الأرواح لها ألق بالصوم إلى العليا صاعد. الصبر فجئت لنا أنسا وسرورا وأمانا.